شيرين بيوتي عملت event طويل عريض ما عزمت عليه خالة ومرت خالة، ولا سارة الورع ولا سارة ملص ولا يومي يلي طلعت وقصفتها بشكل غير مباشر. فيها 60 قطعة. نور ستارز لبست مثل شيرين بيوتي بنطلون جينز وكنزة، انه ردت علي لما اجت بهال style على event نفس. أصالة المالح مولعة الدنيا بسكوتها واعراضها عن دعم سلفتها شيرين، ولا ب story لك ولا بلزقة. وسام قطب وسارة سامي استأجروا بيت جديد بيشبه بيت زياد وسارة، وشكلهم صاروا جيران. صار عندنا بيت، ومن يوم ما أخذناه صارت بيننا مشكلة كبيرة ما بتنحل، وعزموا الأصدقاء على الافتتاح. دكتورة خلود وزوجها أمين بالحبس بتهمة غسيل الأموال في الكويت. وبنختم الأسبوع بأوسي وشيرين يلي ولعوا الدنيا بفيديو يوتيوب عبارة عن 4-5 مفاجآت لشيرين بسبب إطلاق brand ها الجديد. قررت بفيديو اليوم سوي لها 5 مفاجآت. الناس صاروا يقارنوا المفاجآت يلي بيعملوها غيث وسارة لبعض، والمفاجآت يلي بيعملوها شيرين وأسامة لبعض، مين مفاجأته أغلى، ومين بيجيب مشاهدات أكتر، ومين بيضحك أكتر، ومين صادق أكتر، وأهم شي مين مبدع بالمفاجأة أكتر. أسامة بيبعت منتج شيرين الجديد على الفضاء، وسارة بتجيب لغيث سيارة ب250 ألف دولار، ونحن وإنتو بنعمل فيديوهات وبنحكي على العالم وبنضحك سوا، لأنه أهم شي الصحة. وشكرا كتير على المشاهدة يا حلوين يا كتكوتين يا أمورين يا شطورين.